السلام عليكم، صباح الخير. ونتمنى انه الليلة المحاضرة تنال اعجابكم، والناس يعني تساعدنا بالشير وتضع على الجرس، وان شاء الله يجيك الجديد كل ما يوم. الليلة اليوم ان شاء الله المحاضرة تنال اعجابكم. المحاضرة بتتكلم عن غرف التجميد، والليلة اليوم عندنا مشكلة في هذا الثلاجة تحت التجميد. من الغرف تحت التجميد هي الضواغط المفتوحة. هذا الغرفة تحت التجميد الليلة اليوم فيها مشكلة في تسريب في الغاز. تسريب في الغاز، شايفين هنا في المكان ده في تسريب بتاع غاز في الماسورة بتاعت الراجع. دي الماسورة بتاعت الراجع تحت الساحب فيها التسريب. والليلة اليوم ان شاء الله حنقفل التسريب بتاع الهناي. بعد ذاك قبال ما نقفل التسريب نشرح للناس النظام بتاع الغرف بتاعت التجميد. نظام الغرف بتاع التجميد فوق الآوي الدور ده، الآوي الدور والاندور تحت. الاندور بكون دايما في غرفة التجميد تحت، والآوي الدور ياهو فيه الماكينة ياهو فوق. ده الآوي الدور، وده الضاغط. ده من الضواغط التجارية المفتوحة، الضواغط التجارية. ده الضاغط، ده ضاغط تجاري. اولا فيه جزء ميكانيكي وفوقه شنو؟ جزء كهربائي. ده الجزء الميكانيكي وده الجزء الكهربائي. الناس يعني تتمنى انه تخلي بالها في الشرح، وقبل ما نحن نعمل اي حاجة ولا نصلح العطل الناس لازم تركز. اولا شيء ده الكونديستر الشبك. الكونديستر ده هو عبارة عن مواسير وفيها شنو؟ ده الكونديستر بتاعي. الكونديستر بيحصل فوقه التبادل الحراري. المكنة بتضخ الغاز في الكونديستر هنا، والكونديستر عشان يقلل الضغط فيه المراوح. المراوح بتعمل لك عملية التكثيف عشان شنو؟ بتساعد لنا في عملية الضغط بتاع الغاز. والعملية بتاعت الضغط بتاع الغاز الكونديستر ده من الحاجات الأساسية. الكونديستر ده موجود في أي ماكينة فيها ضاغط لازم يكون فيها كونديستر. الكونديستر ده هو عبارة عن المسمى العادي بقول له شبك. المسمى بتاع الصناعية والمحلية العام بقول له شبك. الاسم العلمي له كونديستر. الكونديستر ده هو بيحصل فيه العملية بتاع شنو؟ تحت التبادل الحراري. عندما الضاغط يطلع الغاز من هنا بقوم بضغطه وين؟ بضغطه لنا في الماسورة الأساسية في الخزان بتاع الكونديستر. ده الخزان بتاع الكونديستر. من الخزان بتاع الكونديستر بمشي وين؟ بمشي الشبك هنا الماسورة الأساسية. وده الخزان بتاع شنو؟ الساحب. وده الخزان بشنو؟ بتاع الضغط. الخزان بتاع الكونديستر اسمه شنو؟ خزان الضغط. بعدين بعد يصل هنا كله بيجي وين؟ المراوح دي بتعمل لك العملية بتاع شنو؟ تحت التبادل الحراري. ودي ده الطبلون بتاع التحكم بتاع الثلاجة. الطبلون هو معروف فيه التامين الرئيسي. ده التامين الرئيسي، وفوقه عبارة عن كونتاكترات اثنين. كونتاكترات اثنين بيشغل لنا الوحدة الخارجية. وده التايمر الزمني بتاع التشغيل. وده الدخول بتاع الكهرباء، بريكرات الأساسية الماشية تحت. وده هنا العملية بتاعت الإشطار وبتاعت الإشطوب تحت التشغيل. وده عبارة عن شنو؟ عن المفتاح الرئيسي بتاع التشغيل. اوكي، هنا عندنا ده الفلتر بتاع التصفية بتاعت التمرية بتاعت الغاز. وده الخزان بتاع شنو؟ بتاع الساحب. اوكي، ودي المواسير الناقلة. دي الساحة بتاعت شنو؟ بتاعت العبور بتاعت الغاز. اوكي، دي الساحة بتاعت العبور بتاعت الغاز. ودي المواسير الخاشة وين؟ الخاشة لحد ما تمشي الوحدة الداخلية
تحت الثلاجة يسمى بالاندور، ودي الاوتدور. نحن الشرح بتاعنا كله بيكون في الاوتدور. والاوتدور طبعا ده الغاز المستخدم للعملية 404. الغاز اسمه شنو؟ الغاز اسمه ار 404. اوكي، ده المكان بتاع شنو؟ بتاع السحب، بتاع التعبئة تحت الغاز. اوكي، يعبي الغاز. دي الماسورة بتاع شنو؟ تحت الساحب. دي العملية اللي بتتم فيها العملية بتاعت التبريد. ودي الماسورة شنو؟ بتحت الضاغط. دي الوصلة بتاعت الضاغط، عملوا لها دائما الوصل الحرارية الناقلة لأنه حرارتها بتكون عالية من الضاغط. اوكي، الضاغط فوقه الجزء الكهربائي اهو فوق موجود، ده الدخول بتاع الكهرباء، ده الجزء الكهربائي، وتحت فوق الجزء الميكانيكي. ودي الساعة تحت الزيت، دي الساعة تحت الزيت. بتعرف الزيت لازم الزيت يكون في المنتصف هنا. اوكي، بيشتغل طبعا بزيت فريون 404. اوكي، هذا الضواغط من الضواغط الألمانية. اوكي، من الضواغط الألمانية الموجودة في السوق. الليلة اليوم نحن جينا هنا، الضاغط ده كان فوقه مشكلة زي ما وريتكم، انه فوقه تسريب بتاع غاز. لحمنا الماسورة وعبينا الغاز وجاهز للتشغيل، جاهز للتشغيل. نتمنى انه الناس المحاضرة تنال اعجابها، ونتمنى انه تساعدنا بالشير والجرس ويصلك الجديد. شاكر لكم حسن المتابعة، حسن الاستماع، وما يفوت تشارك معنا باللايك والسبوت. شكرا جزيلا. اتمنى ان المحاضرة تنال اعجابكم. لو اي زول عنده استفسار، ولو اي زول عنده سؤال، لو ارسلنا على موقعنا، نحن جاهزين على كل استعداد، جاهزين على اي زول نرد عليه. المرة الجاية نرد على الناس كلها، الناس اللي بتسألنا كلها. ان شاء الله المرة الجاية حنعمل لكم محاضرة خاصة للرد. نتمنى ان المحاضرة تنال اعجابكم، وشاكر لكم حسن المتابعة وحسن الاداء